بسم الله الرحمن الرحيم. هاي طريقة كيفية ضبط حرارة الشيلر اللي هو رقم 5200. تضغط على الاتجاه الأعلى والسيت وتنتقل إلى رقم 8. بتدوس سيت، تبدي تنطي F0 حرارتها 22 حسب أجواءنا، يعني يكون الشيلر يحافظ على هاي الحرارة مستمرة. ثم ننتقل إلى F3. الحرارة راح تكون بهاي الحالة من نغيرها 0 راح تكون ثابتة وما تتغير، يعني الشيلر راح يحافظ لك على هاي الحرارة. تحياتي.